تفضل. ما سيداتي أوانسي سادتي، نستمع في هذا المساء إلى لون من ألوان الموسيقى أو الغناء التونسي. فمن الغناء التونسي ما يعبر عنه عند الأعوام بالغناية، والمقصود بذلك هو التغني بقطع بدوية لا تقل روعة وجمالا عن الشعر العربي الفصيح. وهذا النوع من الغناء يستعمل في كامل نواحي الجمهورية، إلا أنه يعتمد فيه في خارج أحواز تونس إبراز الناحية الأدبية أكثر من الناحية الغنائية. فهنالك نستمع إلى أصوات معينة بسيطة تردد في كل بيت، وإنما في أحواز العاصمة اقترب هذا النوع من الغناء من الملوف ومن الأغنية الحضرية. فنستمع فيه إلى المقامات التي نستمع إليها في الملوف، ففيه رص الديل وفيه لحسين وفيه سيكا إلى آخر ذلك. وأشهر شخصية في هذا الميدان هو الأستاذ الشيخ سالم بوذينة. ولا يعرف القيم إلا ذوها، فقد كنا نستمع إلى الشيخ سالم بوذينة المرات العديدة عند افتتاح القسم العربي للإذاعة في أول أطوار الإذاعة التونسية، ولكن بكل أسف لم يستمع الشباب إلى جمال صوت سالم بوذينة وإلى إحكامه في أداء المقامات التونسية بطريقتها التي لا تعتمد تكلف. فنستمع في هذا اليوم الشيخ سالم بوذينة في مجموعات من أغاني، وسيقدم لكم الناحية الأدبية لهذا النوع من الغناء الأخ الأستاذ محمد المرزوق. سيداتي أواني سادتي، يسرني أن أقدم لكم اليوم السيد سالم بوذينة مع رفيقي أو رواسي كما يقولون رواس، كما أتحدث لكم باختصار عن هذا النوع من الشعر الذي ستسمعونه في أنغام متعددة. سيد سالم بوذينة معروف لدى الجميع خصوصا من الكهول والشيوخ الذين استمعوا له كثيرا من الإذاعة التونسية، وهو يلقي أغانيه البدوية، وهو قد اشتهر قبل الإذاعة التونسية، اشتهر في كثير من الاحتفالات وخصوصا في احتفالات الأعراس والأفراح. سيد سالم بوذينة عاش في تونس العاصمة، وأخذ عن كثير من أدباء من الجيل الماضي، وحسب هؤلاء الشعراء ومن عادتهم أنهم يقولون كثيرا ويعتبرون الشيخ الذي يأخذون عنه الرواية، فهم على التقليد القديم لا بد من شيخ يريك طريقها، لا بد لكل واحد منهم من شيخ أو مشايخ يأخذ عنه
اسلوب الالقاء وياخذ عنه اسلوب النظم وياخذ عنه الوان البناء. فالسيد سالم بوذينه من مشائخه الذين اخذ عنهم هذا اللون من الغناء البدوي، سالم الحجام والحاج عثمان الغربي وطاهر الامام والحاج العبيد واحمد السيدي الرادفي الى اخره. هؤلاء كلهم من الجيل الماضي، وهذا الجيل المشايخ هؤلاء الذين اخذ عليهم عنهم سالم بوذينه هم تلامذة من سبقهم مثل العياري وابن موسى والعلاجي وغيرهم. فهذا الفن له شعراء مشاهير أيضا. وكما قال لكم الأستاذ صالح المهدي أن العاصمة وأحوالها هذا اللون من الشعر البدوي تختص في إلقاء هذا اللون من الشعر البدوي بشيء، وهو أن إلقاء هذا اللون من الشعر البدوي يلقى على مقامات خاصة من الموسيقى التونسية، بخلاف في الخارج في الريف في البادية. فهذا الغنى نفسه يلقى بنغمات بسيطة، يلقى بنغمات بسيطة ويسرد سردا ويروى رواية ويتلى بنغمات بسيطة جدا لا تعتمد على أصل ولا قاعدة. أما هنا فقد أخذ اللونين، لون متانة اللفظ ومتانة المعنى مع الإلقاء على ميزان على أوزان خاصة ونغمات خاصة معروفة مأخوذة من المالوف المعروف في تونس. هذا ما يتميز به الشعر البدوي في الحاضرة. والشعر البدوي إذا قلنا الشعر البدوي في الحاضرة فمعنى ذلك أنه فإننا نريد أن نقول الشعر التونسي الأصيل، لأن لون الشعر الملحون في تونس كله في الواقع بدوي ولم يدخل عليه تدخل عليه الحضارة. وهذا اللون من ما يسمى برجيلة الحضري أو غيره إلا متأخر السنوات المتأخرة جدا، يعني منذ قرن أو قرن ونصف فقط، أو بالأحرى بعدما دخل الأندلسيون هنا وأدخلوا الموشحات الأندلسية والملوك الأندلسي أصبح الناس يقلدون تلك النغمات وينظمون على ميزانها بعض المنظومات التي فيها ألفاظ بدوية يعني ألفاظ حضرية بحتة، ويراعى فيها قالب الوزن لا قالب المعنى ولا قالب الألفاظ المتية. أما في الواقع فالشعر الملحون في تونس في رأيي أنا أنه غير الشعر الملحون في بقية البلدان الأخرى. الشعر الملحون في تونس بدوي كله وهو أصيل، نظرا لأن الأعراب الذين أتوا إلى تونس وعربوا تونس كانوا من البدو، وهم الذين أدخلوا الأشجار الملحونة هذه أو غير المعربة في هذه البلاد. ولهذا نجد أن الشعر الذي يلقى في المحافل في العاصمة هو نفسه الذي يلقى في المحافل في البادية أيضا، فألفاظه متينة ألفاظ بدوية محضة، ومعانيه كذلك هي المعاني التقليدية المعروفة. فهو لا يخرج عن المسدس والسين والمنزومة والسودة إلى آخره. بقي أن نعرف شيئا عن أصل هذا الشعر. قلت أن الأعراب هم الذين أدخلوا الأشجار، فالأشجار كانت تنضم بألفاظ عربية غير معربة، وكانت تنظم على البحور الشعرية. فتطورت هذه الأشجار من بعد ذلك وظهر منها السين، ومن السين تطور إلى ملزومة وسوقة وغير ذلك. لكن هذه اليوم الغناية متاعنا عندهم لون خاص وسلاحات خاصة في المحفل، عادة في هذه المحافل عادة لهم طريقة تقليدية خاصة ستسمعونها الآن، وهو أنهم دائما يبتدئون بأغنية تسمى الطالع،
هذا الطالع هو المدخل للبناء الذي سيأتي من بعده. ثم بعد الطالع يسميه بموضوع بنوع موضوع فتسمعونه أيضا من بعد ذلك. وبعد الموضوع يدخلوا للنوع الثالث وهو نوع المسدس. وبعد المسدس يربعوا بالسين وبعد السين يخصموها مرجومة. ولهذا الألوان هذه الخمسة ستسمعونها الآن من السيد سالم بودينا اللي نخلي له هو الكلام الآن. للعرس دعوتك آلاني أوجعني مكتون وبلانا للعرس دعوتك آلاني أو كريت للزينة وتانا تسعني بنحو السبب والمعاني وبالزين فاسد وكسوان آنا بالزين فاسد وكسوان ناريت بعيون وغفيفها طاح مدهون شميت ريح خجاني جبين هاك ما برق في الجوان فالمزن مضمون هو زاد غالي وان بسيلور وكل ثاني والنيف منقار طرشون فالفرق مفتون يبذاب العقل مجنون واخدود ورد الثواني وضحك وشفات وسنوان يفدي بمعجون نغرق باك منون داني خبها معمر بدبلوان خسرت عليه مال قارون فرغوشني الخزاني وخلخال مشريد مليون من عند منعون لصان وسميت شموان من حس صوت وسداني والقب باب ورميسوان على البحر كيف جايب العون مشهور لهوش مغبوان قصدني وطالب الثاني والقد باب وقصدني وطالب الثاني وها عاز باليك ننهون يا عاز باليك
الهون يا الموت مغبون نتواجدوا تو من هون ممحون انا بيكراني علي اللوزنا صوت الفنوان مثليك مصيد عمدون مشهور لانيش مغبون ادي بشعر زماني لا للعرسانة وابجو اولودا اذا ريتان الزنانة اطنع نار مين ييجو اولودا اتخبني الارياح على العين نوسو اولودا او نبداكيني المجد ونوضها على عيض ظيني واناني او دعانيني المكتوب لا مصطف متصنع بالمرقم نجع رحل بدل الدار بكار نجع رحل بدل الدار بكار والطب الناقمر وجحف متصنع بالمصجر هزوا منا خلفوني مقدر محتار نفكر سهران طول الليالي نخمام نجع الرحل بدل دار ساح طب المراح وجحانا متصنع اللقاح حاضو جملها شواش ملاح عجامك ساح لا حد يسطع عليهم ويخطم نجع الرحل بدل الدار داد طبل وضرب وجحاف متصنع على القبب آه وجحاف متصنع على القبب هزوا حجرين سود الهذب ولو جت طب كان وصلهم وقت عني تسلم نجعل رحل بدل الدار ساري طب الصحاري وجحاف متصنع على البكاري ساسي سليمان وعر عباري ليسان ماري ونكيد من جاي ليام صمام انا اللي جي توحى انا الطا وانا اللي غنيت قولوا قولي تنوب انت اجرى ليكيني الدلال حانا حارس عنا ومولبا أنا التاء ويزرع فين الكمون ويا نايم رسدانا ومخلا أناني أودعانيني المكتوب لا لا نلعرس أنا أشياني أودعانيني أو تعاني المكتوب
يد من حضار أتدايا خايم نمشي مع السقا كبتي مسحونة تضحي على الجمر لا بقيت لي حجة ولا إلى دبا ولا بقيت فرز لنفهم الذكار أنا دايا ماكن لو يصادف النصارى بلادهم يخليها ويكمل الدشر دايا ماكن لو صادف القفارة يرهوش منها يا جلالات ينذكار دايا ماكن دايا ماكن مكوال هي بنارة ولا بقت شي تطفى للغوم في البحر البحر يتنشح البحر يتنشح ويشيح من الفارة والجبال هالي ذوب وكذلك الصخور أنا الذي طيقهم يلي هما صار كان حب مرابي ما تقتلو صبر بالدغي غير نعدد أبد غير نعدد ومدام عيب طارة ومن نصيب يباد ولميام والشفار نسخف اللي باكن ويقول كل طارة نسخف اللي ثاني في غمط القبر علتي من هيفة بيت جرارة في العمر لا شافت لا سمش لا قمر يبقى المحضية والباسها الطارة لا حاز هاشي حاكم لا بي في قصار أنا أعطاني هيني أنا أعطاني سعدي خضرتها خضارة كم نعام معايا وقداش من شهر كي وفات العشرة ومكتوبنا طوارة ومن كان هذا سب ويرزيه في العمر مرادي رحلوا بيها ومشات في خضارة ولا بقاشي يلفى مرسول بالخبر أنا قلت نبعث لها مرسول بالعمارة لا لقيت حبيب يمشي يعزني يكون حر يا حليمة خالك راهو عليك عارة ويا حليمة دبر يا ظنوت الحضر يا حليمة راني مركب بلا مارة ولا صواري فيها لبلا ينشهر استغفر الله دايب ياللي هنا سهارة وبذن المولى الذنب ينغفر حمد التونسي جبت لونا بالشطارة ونجيب كلامه على الحرف والسطر السلام قريته علي هنا سهارة على قد برق نيال معك يسبح المطار أيها الأحبة
أنا أعمل فيكم حالة أنا ويلي يا ما أحمل جاكم وحالة ما يلا نضرا فيه نلقاه صاحب بلعيب ديما اتقربوا واجفاه من بعض اشرك ديما هاي غرب حالك يا محفل جاك ام محمد يا محفل جاك ام محمد يا قلبوا بالمحنة يغني مع المحفل يتردد يغفاني يمشي خيال يغفاني عالمحفل يتبكى يغفاني عالمحفل يتبكى يا من طفلة لطفلة يتشكى من طفلة لطفلة يتشكى يا مسلم فيه رزق والتركة يا وسعي وهمال يا مطبع في مولات الشركة يا ملباس دخول خال يا مولات الخل خالي قربا يا مولات الخل خالي قربا يا بهواها قلبي متولع يوم عملت شموحال يوم تقول الغالب يصنع يبعث الروح حلال يبعث الروح حلال الحقيقة تقول روح حلال الحقيقة اخيار بنادم يا بدا فيقة اخيار بنادم يا بدا فيقة اعلاش الشاعر يبسريقة يجرى دمعو همال يغنى الحبلو وتمشي لفريقة يغنى الطب إلى جبال يغنى الطب فريقة والصحراء يغنى الطب فريقة والصحراء يا ولا تقاشي منك غدرة شيلي وغرة يا عرقيل الأقثال يا ابن تعمد عالموت الحمرة يا ابن الحاضر ما نسال يا ابن من خافش من الحزارة يا من خافش من الحزارة يا ابن ياسل سامك حول انظارة يا ياسل سامك حول انظارة يا وهاني جايب كمارة يا مقيد في الأحوال يا مجايب للمحفل وزارة يا مقيد في الأحوال يا مقيد في حوالك يا محفل مقيد في حوالك يا محفل يا ظاهر ماني شي متخدل ظاهر ماني شي متخدل يا كل من هي بكلامي تذبل كل من هي بكلامي تفضل يا بغنى يا تذبال يا بود باهر بوذينا مبطل يا بلا نعمل شي خال يا بلا نعمل شي خال مشوم يا نعمل شي خال مشوم هبت قلبي كم ضر مهموم هبت قلبي كم ضر مهموم شكا يا ابن المغروم يا وش بينو في مثل هلال يا بيرو عالخ أبدي مشموم
بسالف وخجل يا بين سالف وخجل دلالة بين سالف وخجل دلالة معروفك بديشة على معروفك بديشة على قسدوها لي الرجال هم صوبة الأرذل يا ربي بلغني بوصالة يخرجوك كل رجال يا كل من هو عاجل يا برني يا كل من هو عاجل يا برني يا قد من هي عزوزة صبرني يا قد من هي عزوزة صبرني يا ابن التبع راجل يقهرني بالزيتونة والمال يا ابن عشق كان عين البرني يا كن وجادي وغزال يا كن وجادي وغزال الصحراء يا كن وجادي وغزال الصحراء يا ربي ومدلل مصغرى ربي ومدلل مصغرى بيها يصحيد نفسه في الضمار يزيد الأرض شكات ربنا يحميها يخفف عليها اللي يركي كبليل لا تنصب بيتك على الخنات ابنيها خلي سايك مرتع للصيد وبنتك قبل البلوغ اعطيها خلي مضربها في فسعيك ومرتك اذا طلعت معاكس فيها طلقها واعمل فراقها عيد روح بيها لرداي دماليها واعمل فراق لعدا عيد والخبزة إذا عثموا لك فيها ما باكل هاشي لو كان تبدأ سميد وإذا وجعاتك ضرستك نحيها كل أب ماضي اللي يكون حديد شرع بيدك للخلا وارميها ترتاح من التصطير والتنكيد واللي يعرف
دار لباوي يجيها يموت فيها يا حبيبي من غير شهيد او يليني يكمل نوصف على البرق نورا شعيل يا البان ابداو باسم الرقيب يا السهل الصويب نوصف على البرق نورا شعيل جاء يدرس الرعب في علم غيب نوى غصيب روق على المزن غطى السهيل حتى تركب اصحابه وبات يبرق أدوات صبيح من ربهم شعلات ورعود تحت الفلك بارزات لمدافع أدوات كوايهم طب وجيب الفتيال الثاث بتحق لفظ الحديث بعد اللبيث أعطنا القوي برق في يوم غيث محسن حياء لرض بعد انتليث بتلا وهيث تصبح على سيلها فرض كيل هتجيم تجم الغدر بلماج والبرق لاج فراسين ظهروا نهار العلاج نقلوا الصراج كلات على الظهر سابق عطيل الحاح حضروا رجال الملاح الحاح حضروا رجال الملاح ونقلوا الصلاح وركبوا على ظهور سبق صحاح يلقاو بر البوادي وفاح والطير صاح ما بين الاشجار سطح فينيل الخاخر طيب فرض السباخ المنيار شاخ ام الحسن تطلغى بالزناخ والغي ما بين الافراق شاخ جرم الناخ سيسي ومقنين وطوير ليل يبدا الدريش بدك نادى خبر الصيادة وعقاب وغراب صبر سوادة طير الحداثة بعبو جرادة مع ابو سعادة لابيز والتركلي والنبيل الذل ذل محل به يوذى بعسل الذوذة والذيب ما صنعته كاللوذة المنيار غنى بنغمة لذوذة والديك خوذة نفع مع الطب يبري العليل الرارة عاد بين النسور عامل حدور الساف واللاج والبوشور العقعاق والباف وبوم القصور سرادك من الهند ترقرق الدور سمان والكيروان الذليل الزي زرزور فرقح فز والترد فز نيمون قليل فخذ الكز زراف البر يرغب حز حمامة ورخمة وقدرة وز والترد لز اصطف صايدة جاب ما هاي سيل الطاط طاوس وقوب احلط ثعلب وقط قنفوت جربوا من الارض نط ولا على نجعصة وبسقط كدا وينحط برض الاعفاء والهنا والقديل يا الكاف كيف مول العشب فك فقلوا حرك ماثل توابع جمع الحقوق اخضر واصفر سماوي ولب ولبيض سلب عكري وديدي ونيل اللام ليمو صار حلة نوار كله والورد يبغي صاحب الملة على البدر صلى صلاة النبي تبري العليل
ابن العم إذا قبلت الوصية تندم وما في يدك ندم تكبر بيك القضية خليك من يصلها ذم ترميك في مهم هي ربيتها بخير ونعم وحطيتها في الثريا كبر راسها وعملت خشم ولا تحمق عليا نستاهل الكيب أعظم بخرى عشاها الضحية على خاطر وضيت بالهم والهم مرضى شديا ماليها حكاية ونزيدك بعض الحاجات قالت لي سود الرمقات قالت لي سود الرمقات سود الرمقات الدربي فيا بالحداد قالت لي أقلت لي منين قلت لها يا ضو العين عندي في الصندوق 2000 ومعاهم 900 قالت لي سود الرمقات قالت لي سود الرمقات سود الرمقات الدربي فيا بالحداد قالت لي أقلت يزوني علم الله هذوم يكسوني انتي ما تعمل شدوني بحبايا غدوي كبات قالت لي صوت الرمقات قالت لي صوت الرمقات صوت الرمقات الدربي فيا في الحداد قالت لي أقولت لها مليح نزيدك جباها بالريح ودواجيك اخبار صحيح نبعث لك خبتي جنات قالت لي سود الرمقات قالت لي سود الرمقات سود الرمقات الدربي فيا بالحداد قالت لي أقلت لي برا راني نحب كبير الصرة قلت لها وراسك يا حرة ندفعها كل الوزان قالت لي صوت الرمقات قالت لي صوت الرمقات صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد قالت لي أقلت لي من جد قلت لها مربوع القد رزقي ما يكسبو حد ماني منافق عالبيات قالت لي صوت الرمقات قالت لي صوت الرمقات صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد قالت لي أقلت لي صحيت قلت لها خافيت الصيت أنا عندي مخازن بالزيت من بالثلاثة صيلات قالت لي صوت الرمقات قالت لي صوت الرمقات صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد قالت لي أقلت لي مبسوط قلت لها نشني مظبوط ما تخزرش لها الكبوط نا ما نقولش بالنمسان قالت لي صوت الرمقات قالت لي
قلت لها ربي يهديك تحبيش منهم نعطيك نكتبهم لك هالليمات. قالت لي صود الرمقات، قالت لي صود الرمقات، صود الرمقات الدربي فيا بالحيدات. قالت لي هات، قلت لها كحل نعات اصبر لي ست ايامات نجلب وفي المعزات. قالت لي صود الرمقات، قالت لي صود الرمقات، صود الرمقات الدربي فيا بالحيدات. قالت لي هات، قلت لها كحل معات اصبر لي ست ايامات نجلب وفي المعزات. قالت لي صوت الرمقات، قالت لي صوت الرمقات، صوت الرمقات تغني فيا بالحداد. قالت لي من غدوه مشيت غيبت نهار وليت رجعت لها خافيت الصيت لقيتهم راحوا السير حناد. قالت لي صوت الرمقات، قالت لي صوت الرمقات، صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد. قالت لي جابت لي اختاني وانت عملت عليا بالعاني لنصيح مفزع جيراني تبى تاكل بالظلات. قالت لي صوت الرمقات، قالت لي صوت الرمقات، صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد. قلت لها مايا ماك تعرفني مو لا تايا والله ما نشري ذراي اللي عندك من غادي هاد. قالت لي صوت الرمقات، قالت لي صوت الرمقات، صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد. قالت لي لا يحييك برا لا تويك نشكي بيك لا توع ضابط يديك للحاكم في الحبس تباد. قالت لي صوت الرمقات، قالت لي صوت الرمقات، صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد. قالت لي قلت لها عاد انت يا بنت الحداد انا رديعي بن عياد انت مناك الهملاوات. قالت لي صوت الرمقات، قالت لي صوت الرمقات، صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد. قالت لي قلت قالت لي انت تر والله ما تكسب بزر هاك تقرقط في الشعر يتلفوا عندك لفات. قالت لي صوت الرمقات، قالت لي صوت الرمقات، صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد. قالت لي قلت لا قالت لي انت تر والله ما تكسب بزر هاك تقرقط في الشعر يتلموا عندك لذفات. قالت لي صوت الرمقات، قالت لي صوت الرمقات، صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد. قالت لي قلت لها انت يا ملعوطة عمري ما ريتك مبسوطة ما تكسب شي حتى فوطة ما عندك شي فاش تبات. قالت لي صوت الرمقات، قالت لي صوت الرمقات، صوت الرمقات الدربي فيا بالحداد. قالت لي ما زلت اشكي بكري تسكر. قالت لي ستي ما زلت اشكي بكري تسكر. قلت لها وانتي ما زلتي شيكي في تخمار. قلت لها وانتي ما زلتي شيكي في تخمار. قالت لي وانتي هوين وشيبك يتبذرر. قالت لي وانتي هوين وشيبك يتبذرر. قلت لها وانتي غثكي نوار الكسبار. قلت لها وانتي غثكي نوار الكسبار. قالت لي وانتي شايب وعلى من تتمسخر. قالت لي وانتي شايب وعلى من تتمسخر. قلت لها وانتي عمرك راح غدا في دفر. قلت لها وانتي عمرك راح غدا في دفر. قالت لي وانتي هوين ونفسك يتكركر. قالت لي وانتي هوين ونفسك يتكركر. قلت لها وانتي راسك كل كسكاس مجبر. قلت لها وانتي راسك كل كسكاس مجبر. رجعنا للعادة نودادة الودادة وعملنا سكرة وعوادة وتركنا حديث اللي فات. قالت لي صوت الرمقات، قالت لي صوت الرمقات،